نسوي بك؟ الحضيض يا جماعة اللي بارن بوالدينه هذا هو السعيد بالدنيا والآخرة. نصيحة لكل غافل عن والدينه، اتق الله فيهما، أبوك وأمك هما الطريق إلى الجنة، لا تلهي عنهم بالأصدقاء والمشاغل. والأولين يقولون ما سويت سوي بك، بمعنى ما تفعله بوالدينك سيفعله أبناؤك بك عندما يكبرون. جب لهم هدايا، فرحهم، اجلس معهم، رح بهم للعمرة، اكشت بهم، عطهم من حلالك يوزعونه، اشعرهم انهم موجودين، قبل اياديهم، لا تقصر عليهم بشيء، عطهم قبل ما يطلبون. ولا شفت حديهم ضايق صدره تقرب له وناظر وش اللي مضيق صدره، لا تقول وش حيث اخواني ما يهتمون بهم. اكسب الاجر لجل لا تبرد.